بين مجموعة من الممثلين المعروفين يعني. هو كان سيد زيان يسوق سيارته بسرعة. أيوه. وفات من عند يعني الفنان كاظم الساهر، يعني فات بشكل قريب جدا يعني. فاعتبروها هذه حادثة وأخذوه إلى واحد من مخافر الشرطة، وكان العقيد جميل راتب. جميل راتب. جميل راتب. ومعالي وزير الداخلية كان كمال الشناوي. راح نشوف كيف بدأ الموضوع وكيف انتهى. ولا كلمة، بقالي 3 أشهر في الاسم المنيل ده ولغاية دلوقتي ما مسكتش حرامي. طب اعمل ايه عشان الناس تصدق اني انا ظابط؟ الله، انت سايبني اتكلم لوحدي وساكت يا شاويش الغبرة احمد يا بدير. اهدي مالك يا سعادة البيه، الموضوع كله سبهللي. روق دمك امال. في حادثة سيقة حصلت دلوقتي، قال ليه ان الولد سيد زيان صدم الفنان كاظم الساهر. دخلهولي بسرعة، انت مستني ايه؟ خش يا استاذ سيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أعرف في أغنية لصباح اسمها على قلبي هواك زي العسل. أول مرة أعرف إن في أغنية اسمها على إيدي أفاك زي العسل. عزفها شاويش أحمد على أفايا، والله ما يعرف ولا كلمة. إيه اللي بيحصل ده؟ لما أسألك تجاوب. هي يا أستاذ سيد إيه اللي حصل؟ يا سعادة اللوز، أنا كنت ماشي بسرعة 160 ساعة في الكيلو، لقيت يافطة مكتوب عليها خش شمال، إيه بدوس على الفرامل سابت مني، دخلت في الأجزخانة على طول، وفي واحد اتنطر مانيش عارف هو مين. ده الفنان كاظم الساهر. ده الحظ المنيل ب60 ليلة، ده هو زميلي. طب اخلص ولا كلمة. لما أسألك تجاوب، المسألة بقت قضية رأي عام. ناديلي على الشاهد الأول. خش يا أستاذ وحيد يا سيف. أيوة سعادة البيه. الله مالك في إيه؟ يا أنت رتبتك إيه؟ عقيد. يا سبت العصير. الله، أمال مدام خلاط فين؟ مالك في إيه؟ يا سبت العقيد، أنا كنت ماشي كده وشاري كيلو فاكهة عشان أعمل كوكتيل، الولا ساب كيلو الفاكهه كله ودست على البرتقال يا سعاده البيه. برتقال ايه وتفاح ايه وكيوي ايه؟ طب مين كان معاك؟ كان معايا الفنان محمد نجم يا سعاده البيه. خش يا استاذ محمد. يا راجل لا انت قلبك ابيض من البفطه البيضاء. هي دي خلاص بقى، مشي الموضوع وانت قلبك عسل. ما تخليك محضر خير يا استاذ صلاح يا سعداني. ايه دي؟ ايه اللي انا بس شوفوا يا اخواني، الموضوع ده اي والله يا راوي، الموضوع ده يسمى في قاموس الحياه يا استاذ محمد قضاء وقدر، اهو زي وصيفه ووهداني. انا عمومي يا اخواني ما حصلش اي حاجه. ما تقول حاجه يا استاذ محمود يا عبد العزيز. انا بالنسبه لي اشتغلت ضابط مخابرات في رافد الهجان، لا يمكن اني اسيب المخابرات عشان قضيه زي دي. ولا رايك ايه يا استاذ يوسف يا شعبان؟ المساله دي مساله خاصه ولا يمكن في يوم لاب اني اتدخل فيها. الله مالك في ايه؟ ما تقول حاجه يا استاذ ايمن يا زيدان. لا شو بدي اقول لك، لا خلص من ريقك المال الوش. خلاص بقى، شو بدكم انتوا اياه؟ استاذ يا ما عم تتصل بوزير الداخليه لنشوف حل للمصيبه هي. معاك حق يا استاذ ايمن. معالي وزير الداخليه، صباح الخير يا فندم. يا سيدي صباح النور. انا بقول طالما المساله بين فنانين اتنين يبقى تحلوا المساله ودي وما فيش داعي للمشاكل. واذا كان عندك اي محامي خليه يعمل له محضر صلح. انا عندي محامي الفنان نجاح الموجي. رايك ايه يا استاذ نجاح؟ الله، انا جاي من السفر تعبان وماليش مزاج اتحرك، بس على العموم ما حصلش اي حاجه. رايك ايه يا ست نعيمه يا صغير؟ ربنا يخزيك يا شوشو. شوشو مين؟ الشيطان يا حبيب قلبي، ما هو اللي عمى عينك ورماك في الداهيه المنيله ب60 ليله دي. ولا رايك ايه يا استاذ عادل يا ادهم؟ انا بشرفي لو مسكته دلوقتي وعملت محضر صلح لكون ما خلص عليكم كلكم. الله، انا عايز استريح. ولا رايك ايه يا استاذ؟ جميل يا راتب، قصدي يا سياده العقيد. الرأي على الرحب والسعة. يبقى نشوف كاظم الساهر ونشوف رأيه ايه في الموضوع. اتفضل يا استاذ كاظم.
أنا كنت بدي أمشي بكل رقة وإحساس. سمعت صوت، هذا الصوت أفزعني، خلاني أرم هناك، شعري تخربط، جاكيتي تمزق، حذائي ضاع. يا سيدي إذا كان على جوز الجزمة أجيب لك جوز خالتي مكانه، ما حصلش أي حاجة. خلاص خلاص، أنا لو فضلت هنا ربع ساعة عيالي حيشحتوا على الإشارة برا، حرام عليك. يبقى تكتب تعهد تقول فيه انك ما تسوقش اي عربيه اذا ما كانتش العربيه دي فول اوتوماتيك. يعني ايه فول اوتوماتيك؟ أخو الفول المدمس، مالها لك أنت؟ ما تقول حاجة يا أستاذ ناصر يا قصبي. اشبك انت. الكلام على العموم مش مشكله. بردوا اعصابكم يا جماعه. برا شاي والحلا برا. جميلة. جميل جدا، جميل. الله يخليك. طبعا يعني احنا حابين نسمع كثير، بس الله للاسف يخليك. الوقت مش ضايل فيه كثير. بس كمان قلت لي انه انت بتقلد مش بس اصوات عربيه وفنانين عرب وفنانين اجانب كمان، وهي يعني توازن صعب شويه. عندنا دقيقه اذا بتقدر تقلد لنا حدا. معكم دقيقة. نقول الفنان شون كونري. شون كونري. اوكي. I thank you so much, Mr. Muhammad and Mrs. Rawia, for this invitation, and I hope so that you and all the people that see us on the TV that will be spend a nice lifetime with us. Thank you very much. Thank you very much for this invitation. طيب باسم، بالفعل يعني كنا نتمنى زي ما قالت راوية انه نسمع المزيد. عيشنا باجواء انه بالفعل عم نحضر مسرحيه من تاليفه وتمثيله. ومن تاليفك، وما شاء الله يعني اكثر من نجم جمعت في هالمسرحيه. شكرا كثير، وان شاء الله يعني بنقدر بلكي هيك بنستضيفك بالايام المقبله بحلقات اخرى هيك ان شاء الله، يعني اضفاء روح الطرفي على هالبرنامج ان شاء الله. وانا احب اشكر العربيه واشكر الاستاذ محمد والاخت راويه، واشكر الناس اللي وصلوني ووصلوا صوتي للعربيه. وحقيقه انه جروب الام بي سي كله هو جروب الذوق الرفيع. الله يخليك. شكرا.